نح نحبخ. شنو؟ نخ با. ايه. نحبالي نلو فرارو فرو شنو نلو نلو عود تفتهمو ترى كذب كله صدقينا ظلو. فرارة ولو دفرها ولو مدفرها لو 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 لو. مو كافي مو كافي مو كافي. قلوا لهم كافي كذب، قلوا لهم كافي كذب، طش الكذب بولايتي تنصب على وجهي خفت لما تشوف مرايتي. مو شعري مو لا لا عيني مو حتى خشمي مو. أهواك تليها يا لوتي وياك حظي شلون دلاك عليالي. أهواك أهواك يا يابا أهواك يا عيوني. كلا كلا للبخيخ، كلا كلا للبخيخ، كلا كلا للبخيخ، كلا كلا للبخيخ. بس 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 بيكم هارجين المزرعة هريج. أعلن بالنيابة عن أصدقاء الحيوانات اعتصامنا جميعا لحين تلبية مطالبنا. ما نريد راحة ما نريد قطع علينا التبريد، ما نريد راحة ما نريد قطع علينا. ياكم بس ترى واصلة الخشم هنا وما اتحمل اي حيوان منكم، افتهمتوا لو لا؟ كنت برا بالشارع الجو محترق، الجو متوتر، مظاهرات بباب الشرجي، مظاهرات بالعلاوي، مسدود الطريق، حتى ابو التاكسي تفل بنص وجهي. على مود ماخذ كروه جاي اجيب لكم زقنبوت لشكولاتكم الحيوانات، يا ولد الحيوانات، ايش بيكم؟ اسمع، احنا هم عندنا قرار وحالنا حال البشر، نريد مطالبنا تتحقق. باعتباري مطي قررت احرن وما اشتغل ابد الا ان تتحقق المطالب. حمار حمار مطي. هاي شنو هاي بالعيدة؟ الدسكات عندك شوية مو زينة. اسكت. اني اضم صوتي لصوت اخوي المطي بالنيابة عن اخواني الحيوانات، وباعتباري حصان راح اطبق على صفحة وبعد ما اطربق واللي يتقرب يمي ازقطه. حصان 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 لك سويت براسك خير. تتذكر رابطيك على عربانه مال غاز وشابك خمشيات. هي عود تطورت شدوك على مال نفط. لك شوية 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 اقعد راحة. حصان ابن الحصان. وانا اضم صوتي لصوت اخوتي المطي والحصان، وباعتباره طلي راح اخلص من يذبحوني، وحتى ما استوي زين من يطبخوني. باع الفواخان شو مسوي بيكم؟ حتى على كيفكم. لك خروف خروف اقعد راحة، لا ازرقك بشلاق. حمار حمار كلها من جوا راسك غير اكرهك. وتعال ابو عروة عجب ما حكيت مثلهم ها، وتقول انا ديج وبعد ما بيض. انت صدق مطفي، هو الديج وين يبيض؟ ها؟ هي هم تتبنى لك بيضة وتقول انا بيضت. احب اطمنك، هذول بطرانين ومعتصمين، انا ما افكر مثلهم. لك انت صدق ديج ابن اوادم وتفتهم، ديج ابن ديج ابن ديج. لا امك دجاجه مأصله، هيك ربي ابو المزرعة ما يشتهيك ويسويك تبسي. انا لو بمكانهم ما اعتصم. اصلا لحظة واحدة ما ابقى بهاي المزرعة، واخلي عمك الباي يقومك بكفخه ويقعدك بكفخه. عليك؟ اي علي؟ اي عليك. لك انت صدق ذيك ملطلط ومسربت ومو ابن عوائل. ليش؟ انت فد واحد ملطلط وجبتك من الشوارع، لفيتك هنا وكلتك. شوف مو ديك عبالك غوريلا سويتك، لكن تاكل وتشرب وتنام. لك ليش هيك؟ هيك ربي وبالبرلمان يشتهيك ويسويك تبسه على التمن. احكوا لي شنو بعد مطالبكم؟ تقطعون علينا الكهرباء. خوب الهايشه انت؟ لا انت فد وحده كارثة، انت سويتي لي مشاكل اكثر من الفيسبوك، تنكرين فضلي ولا كنت مربربه هيك من تمشين. ها؟ وسويت لك قص معده، شوفي شفايفك نفختهن، بنت القندره هايشه بنت الهايشه، حتى شعرك سويته اشقر. ليش؟ مو طققتك؟ انت مو خليت صورتك بالجبن؟ سنونك مو سويت ابتسامة هوليود؟ اضحكي. ها؟ كانت سنونك كلها خايسة وواقعه. بعد ايش عندكم؟ نريد المي حار ويصمت صمت. مار مار يجي حار ويجي مصمت. واني اريد اكل كواغد وخبز يابس بمكان هذا العلف المحسن. ما نريد راحة، ما نريد قطعوا علينا التبريد، ما نريد راحة، ما نريد قطعوا علينا التبريد. بس حيوانات ولد الحيوانات، بس حمار حمار ابن الحمار، بس لكم الحمد لله وشكروه، الحمد لله وشكروه، اكلوا ووسوسوا. شوف الحيوانات الباقية البشارة صاير بيها تاكل من الخيسة، سبح ما يسبحون. لكم جبتكم هنا طققتكم، هسه بس اطفى عليكم التبريد، بس اطفى عليكم الكهرباء. شوف التخمخم اللي قب من هنا. لك انت مطي، انت مطي، تتذكر كنت الرطوبة ماخذتك من هنا، كله ابيض من هنا ورصاصي. اسكت انت الحصان، طبعا انت فقر من الفقر. اتوقعوا هذا الحصان جبت له مشروع يجنن. شنو؟ بعته لواحد فايخ، بس وعته واحد فايخ، طب الفايخ ثاني يوم صفر. ططوه. ليش هيك؟ ليش؟ انت الخروف ليش؟ يعني صوتك حلو وقاعد اسويك مذيع بالمزرعه السعيدة. ليش؟ انا تسوون بيه هيك؟ لك انتم جرس، انا اعلمك يا يابا. ها؟ اديك؟ انا اعلمكم، اذا ما اشوفكم الويل انا مو مرزقني، انا اعلمكم. لعد احنا ليش نريد نعتصم؟ اي مو عدالة هاي، احنا متختخين بمزرعه متوفر لنا المي البارد والكهرباء ما تنطفي. كافي، شوف العالم صاير بيها برا، حصر عليهم الكهرباء والمي البارد بالصيف. لكم انتم صدق حيوانات، عندكم رأفة على البشر. طلع ثاني الحيوان، والبشر ما عنده رأفة على البشر. احنا صح حيوانات، بس هم عندنا ذمة وضمير. مرات يحجون على الحيوان يقولون الحيوان مو وفي، لا بالعكس، طلع الحيوان الوفي. جراراتك هجمن بيتي، هي لودي نبح صوتي وقطوني دفوني، سخيف ملعوني ولوني يا قلبي لباس. إذا الصحبان ماكو بيهم الزين، بس كفر دانك واقتل صحبانك، وللجيران لا تنطيهم العين، اخبط جيرانك وسلم خوانك، عض دشداشتك واطفر فرد طفرة، أحسن ما تجيك من الظهر دفرة، إذا يلزموك صدق ساعة القشرة، ينقص لسانك اجتك طايرة النصبة. سويت الصدق كذبة ولعبت بحالنا لعبة، علينا تفرجوا الغربة، كذبتوا بالعنا كذبة مسلفنا بعلبة، وديتوا قبلنا كل واحد مشى بدربه. الكورال مو مال هاي الاغنية بس مشيني، يخلي يحذر من الصحبة، وين وجدتك طايرة النصبة، وجدتك طايرة النصبة. دقوا.